السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو خاص بالميكرو ايكونومي ديال السيمستر 2، البارتي ديال لا فونكسيون دو لا برودكسيون اي لوفر. هذا اكزيرسيس رقم 5 اللي خاص بلا فونكسيون دو لا برودكسيون اللي غنخدموا فيه حوايج جديده ان شاء الله كاينين في الكور ديال البارتي ديال فونكسيون دو لا برودكسيون. دونك سوا لا فونكسيون دو لا برودكسيون سويفونت، لا كونتيتي كتساوي 2 ال زائد ك. دو كيل تيب دو فونكسيون سوسي؟ اول حاجه نجاوب على السؤال الاول، شمن تيب هذه كتسمى فونكسيون لينيير، كتسمى فونكسيون لينيير فونكسيون دو برودكسيون لينيير. اي فونكسيون كتكتب بحال هذا الشكل هذا ا ال زائد بي في ك كتسمى فونكسيون لينيير. هي كتكون في لوكا ديال دو فاكتور دو برودكسيون بارفيتمون سبستيتيابل. وكاين الفونكسيون دو ليون تي اف، هاد لا فونكسيون دو ليون تي اف كتكون في لوكا ديال دو فاكتور دو برودكسيون بارفيتمون كومبليمونتير. فونكسيون دو ليون تي اف كتكتب بحال هاد الشكل، مينيموم كتساوي مثلا ا ال زائد بي ك، هذه هي ليون تي اف. وكاينه الفونكسيون دو كورب دو غلاس اللي كتكتب بهذا الشكل ا ال اس الفا ك اس بيتا. وكاين كوازي لينيير ايضا. المهم ان شاء الله نحاول نخدم معكم كل شيء. هذه الكورب الغلاسيه اللي كنت نخدم ديما. دابا نحاول اني ننوع لكم في لي فونكسيون دو برودكسيون. دونك هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني، déterminer l'équation de la courbe d'isochron pour un niveau de production égal à 20. دونك هنا عندنا لا فونكسيون كتكتب بهذا الشكل كي كتساوي 2 ال زائد ك، يعني عطاونا 20. دونك 20 غتساوي ليا 2 ال زائد ك. حنا بغينا ك بدلاله ال، يعني ك كتساوي 20 ناقص 2 ال. دونك هذه هي ليكواسيون de la courbe d'isochron. هذه هي ليكواسيون دو لا كورب ديزوكون. ليكواسيون ديما كتكون ك كتساوي اف لي ال بدلاله ال، تنكتبو ك بدلالها هو ال. كيسيون نيميرو 3، déterminer l'expression de la TMS technique LK. Le TMS technique LK هو la productivité marginale de L et la productivité marginale de K. La productivité marginale de L كنشتقو هاد la fonction de la production par rapport à L. إلا جينا اشتقيناها par rapport à L هادي زيرو بقى ليا 2. productivité marginale de K كنشتقوها par rapport à K، هادي زيرو بقى 1. يعني ان التي ام اس كيساوي 2. ومعروف ان لو تي ام اس تكنيك ديال الفونكسيون لينيير كيكون كونستون، كيساوي عدد ثابت كونستون كيساوي 2. دونك هذا هو لو رابور دو شونج. كيسيون رقم 4، سي لو بروديكتور ديسبوز دان بيدجي ليكو كيساوي 90 بي دو ال 6 و بي دو ك 3. ديتيرميني ليكواسيون دو لا دروات ديزوكو. ليكواسيون دو لا دروات ديزوكو كتكون كي ناقص بي ال على بي دو كا، بري دو ال بي دو كا في ال زائد لو كو على بي دو كا، يعني كنجيو غير نعوضو صافي. دونك كا حنا بغينا كا بي دو ال هو 6 بي دو كا 3، دونك يعني ناقص 6 على 3 ال زائد سي هو 90 على 3. نبسطها باقي نبسط، يعني كا ناقص 3 هي ناقص 2 ال تساوي 3 هي 30. دونك هذه هي ليكواسيون ديال لا دروات ديزوكو. دابا السؤال رقم 5 هو الاخير، قال لك ديتيرميني لو شوا اوبتيمال دو بروديكتور. نورمالو حنا كيفاش كنعرفوا شوا اوبتيمال؟ كنعرفوا بالتي ام اس ولا بلاغرونج، ولكن الا جيتي خدمتي التي ام اس ولا لاغرونج ما تجيش تخرج لك والو. علاش؟ لان هذه فونكسيون لينيير، لان التي ام اس كيساوي 2. وكيفاش عارفين هو ديك كا ولا ال باش تعوضها في لو كونترانت بيدجيتير؟ ما كاينش. دونك بالنسبه ديما ملي كتكون عندي فونكسيون لينيير وكيحدد لي سميتو شنو كندير؟ كنقارن بين بي دو ال و بي دو كا. دونك عندنا بي دو ال كيساوي 6 و بي دو كا كيساوي 3. شكون اللي كبير؟ كبيره 6. دونك
P de L أكبر من. دونك هاد لي دو بيان سون دو بيان بارفيتمون سبستيتيابل. كيفاش سبستيتيابل؟ يعني هاد البروديكتور يقدر يخدم غير بالفاكتور كابيتال ويقدر يخدم غير بالفاكتور ترافاي، ماشي مشكل لانهم سيبسي يقدر يعوض واحد بواحد. دونك البروديكتور اي راسيونيل. كيفاش راسيونيل؟ كيخدم عقله، ديما كيمشي موان شير، ديما الرخيصه. دونك شنو يدير هو؟ يعني ان شكون اللي رخيص؟ رخيص بيدوكا، يعني ان دونك هذا البروديكتور غيستعمل غير الفاكتور كابيتال. علاش؟ لانه هو رخيص وما عادش يستعمل لو فاكتور ترافاي. يعني اوتوماتيكمون راه ال ايطوال غتكون ايكال زيرو، وبقات لنا كا ايطوال خصنا نحسبوها. علاش ايكال زيرو؟ لان بي دو ال غالي و بي دو 4 رخيص، وهما هادو دو بيان دو فاكتور دو برودكسيون بارفيتمون سبستيتيابل. يعني دونك قلنا ال ايطوال غتساوي زيرو وكا ايطوال هي اللي غادي تمت، لان الكونسوم هاد البروديكتور هي راسيونيل. هاد دو فاكتور دو برودكسيون بارفيتمون سبستيتيابل. دونك ديما ملي كيكون عندي فونكسيون لينيير ولا الكا ديال دو فاكتور دو برودكسيون بارفيتمون سبستيابل، كنقارن بين بي دو ال و بي دو كا، وديما كيمشي لو موان شير. يعني هذاك اللي غالي كيكون فيه زيرو. دونك باغ اكزومبل لو كانت بي دو كا اغلى من بي دو ال، راه كا تكون زيرو و ال سميتو. وكا كيفاش نحسبوها؟ دونك اوتوماتيكمون كا ايطوال راه هي لوكو على بي دو كا، يعني ان لا توتاليتي سون بيدجي يشري بها غادي يخسرها على الفاكتور كابيتال. دونك يعني ان هذه لوكو هو 90، دونك هذا 3، دونك اوتوماتيكمون هذا 30. دونك 30 يعني هذاك le budget de producteur est consacré en totalité pour l'utilisation de facteur capital. يعني la totalité de son coût كيمشي للفاكتور كابيتال. علاش؟ لانه moins cher que le facteur travail، لان les deux facteurs de production sont parfaitement substituables. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الاكزرسيس هذا. ان شاء الله نحاول نزيد لكم تمارين اخرين، ونزيد لكم ان شاء الله دي كي سي ام باش نشرح لكم حوايج اخرين باقي في الدرس، سيرتو الدرس ديال لي مارشي، الكونكورونس بارفيت، لو مونوبول ديسكريمينون، لو كونكورونس مونوبوليستيك، لو اوليغوبول، لو ديوبول اكسيتيرا. نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء في فرصه قادمه.